أهلا بيكم. ده بودكاست بسيطة، المكان اللي بنقف فيه لحظة بعيد عن دوشة الدنيا، وببساطة هنقرب من مشاعرنا من غير توتر ولا ضغط، لأن كل شعور صعب جوه رسالة وجانب إيجابي إحنا مش شايفينه. أنا نور رجب، معلقة صوتية، وظيفتي إني أحول الكلمات المكتوبة لصورة من الخيال جوه فكر اللي بيسمعني، وحبيت أستخدم صوتي عشان أوصل رسالتي، عشان نشوف الدنيا بشكل أجمل، وده من فهمنا لمشاعرنا صح. والمشاعر اللي بنسميها سلبية هنحولها لطاقة تساعدنا مش تعطلنا. يلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. أعظم المعلمين الفشل. كلنا في حياتنا في ناس علمتنا، أهل، مدرسين، وتجارب، بس في معلم واحد محدش بيختاره، ومحدش بيحب دروسه، ومحدش بيعدي من الحياة من غير ما يقعد قدامه لوحده. المعلم ده مش بيرفع صوت، مش بيدي نصايح، مش بيطبطب. المعلم ده بيسيبك واقف قصاد نفسك. المعلم ده هو الفشل. الفشل هو الإحساس بالإحباط واليأس لما الهدف ما يتحققش، لما كل اللي كنت متوقعه ما يحصلش، لما اللحظة اللي انت مرتب لها تقع والطريق يخلص فجأة. ساعتها كتير مننا بيحول التجربة كلها لجملة واحدة قاسية: أنا فاشل. دي مش النتيجة اللي كنت عايزها. احنا اتربينا إن النجاح هو اللي بيعلم، لكن الحقيقة إن النجاح نادراً ما بيغيرنا. اللي بيغيرنا بجد هو اللحظة اللي بنكتشف فيها إننا مش مسيطرين، وإن في حاجات أكبر من حساباتنا. في علم النفس بيقولوا إن أعلى درجات الوعي بتيجي بعد الانكسار مش قبله. بس مش كل اللي بيقع بيتعلم. في ناس عندها ما يسمى بالتفكير التضخمي، تشوف فشل واحد كأنه نهاية الحياة كلها. هسيب الجامعة، مستقبلي اتدمر، المجال ده اتقفل. وفي ناس تانية بتقف مع نفسها شوية من غير هروب ولا تبرير، ولا تعيش في دور الضحية، وهنا المعلم يبدأ شغله. الفشل ما بيشرحش، هو بيغير زاوية رؤيتك، يعلمك إنك كنت رابط قيمتك بالنتيجة مش بالمحاولة، إنك كنت فاكر إن في طريق واحد وهو في الحقيقة في طرق كتير. بيقولك إنك كنت مستعجل فتتعلم تهدى، أو إنك بطيء فتتعلم تتحرك أسرع. الفشل مش بس بيطلع منك نسخة أقوى، ده بيطلع منك نسخة أصدق وعندها وعي أكتر. انت ما اتكسرتش عشان تقع، انت اتكسرت عشان تعيد تشكيل نفسك. الفشل مش عكس النجاح، بالعكس، الفشل هو أول الطريق للنجاح. هيدلك على الطريق الصح وتستبعد الناس الغلط. أي حد مهما كانت خبراته أو مهاراته معرض للفشل. تعرف العامل المشترك بين أعظم الناس الناجحين على مستوى العالم؟ كلهم اتعرضوا للفشل، بس عرفوا ازاي يحولوا فشلهم لنجاح. الفاشل هو الشخص اللي بيخاف ما ينجحش لدرجة حتى انه ما بيحاولش. طول ما انت بتحاول انت مش فاشل. والفشل المتكرر مش إدانة، دي رسالة ان طريقتك محتاجة تتغير. عشان كده لو عايز تحول الفشل لنجاح، في 3 خطوات بسيطة. أول حاجة، حلل أي فشل مريت بيه بصدق. يعني ليه فشلت في المشروع ده؟ هل عشان ما درستش الموضوع كويس؟ ولا اتحمست بسرعة ليه؟ ولا لأني وثقت في الناس الغلط؟ ولا ما كانش عندي الكفاءة المطلوبة؟ حلل كل الأسباب واكتبها وتعلم منها. تاني حاجة، تطبق الحاجات اللي كتبتها وتعلمت منها عشان ما أقعش في نفس الغلط تاني واستفاد منه. تالت حاجة، لازم استمر أكتر من أي حد استسلم، لأن الاستمرارية هي قاتل الفشل. الفشل هو اللي بيدرب عقلك ومهاراتك وطريقة تفكيرك. النجاح لوحده ما بيعلمش، وإننا ما بنعرفش قيمة النجاح من غير فشل قبله. وأهم درس في الرحلة كلها إننا ما نربطش قيمتنا بالنتائج، نربطها بالتعب والمحاولة. ولما نحب نفسنا وندعمها، الخوف من الفشل هيختفي. لو الكلام ده لمس حاجة جواكم، لو حسيتوا إن في مشاعر كنتوا محتاجين تسمعوها من زمان، تابعوا بودكاست بسيطة وساعدونا نوصل لناس
محتاجة تسمع الكلام ده زينا. رحلتنا لسه في أولها، رحلة تصالح، فهم، هدوء، رحلة نرجع فيها لنفسنا. وافتكر دايما إنك تحب نفسك، لأنها تستاهل إنها تتحب.